السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ هانا جبت لكم موديل جديد، جوج موديلات. واحد الموديل غنديروه في هاد الفيديو، والموديل الاخر غنديروه في الفيديو الثاني وفي نفس الثوب، يعني الثوب ديال الملحفه. عندنا الثوب ديال الملحفه كتكون فيها 4 متر ونص. غنقطع 2 متر ونص ديال الموديل الاول، و2 متر اللي بقات غنخليوها للموديل الثاني. هاد الموديل عندنا كسيوه صيفيه كتكون فيها 2 متر ونص. هنا غنقطعو 2 متر ونص. الملحفه اصلا كتخرج لينا 2 بياس، سواء كانت بالكمام او لا بطرواكار، كتخرج لينا 2 بياس. هنا قطعنا 2 متر وغنجمعوها باش نديرو بها الموديل الثاني. وهنا غنطويو الثوب ديالنا ديال الكسوه الصيفيه، غنطويوه على 4 باش يخرج لينا للامام والوراء. هانتوما لا ليزيير مع لا ليزيير ونطويو على 4. كنقادو الثوب ديالنا، ما تكونش جهه طالعه ولا جهه نازله. هنايا البنات العبار ديالنا كنشدو الكتاف كنقسموه على 2. الصدر، الدوره ديال الصدر كنقسموها على 4، وكنشدو البيست، وكنشدو الطول ديال الكم والطول ديال البياسه ديال الكسوه، والحوض ديالنا، الدوره ديال الحوض كنقسموها على 4، وعندنا التركيز وراس الكم. هنا البنات كنديروا الكتاف زائد 1 الخياطه، وكنزلو ب4. من بعد كنديروا الكول 7 سنتيم، كندخلو ب7 سنتيم، وكنطراسيو النقاط ديالنا. من بعد كنزلو بالتركيز، كنديرو الصدر مقسوم على 4 زائد 1 وكنطراسيو. هنا كنديرو البيس ديالنا من الكول حتى لاطاي، هو البيست كنزلو به. من بعد كنديرو الصدر ناقص 2، وكنحطوها في لاطاي. من بعد كنشدو الهونش ديالنا، لي هونش كنزلو الحوض مقسوم على 4 ناقص 4، وكنديرو هنايا الدوره ديال الحوض مقسومه على 4 زائد 1. هنا البنات كنشدو الطول، كنقصو منه القياس اللي بغيتو للفرافر. وكنديرو مثلا عندنا 136 في الطول، غنديرو 100، نزيدو ليها 2 ديال الخياطه، واحد الفوق الخياطه ديال الكتاف وواحد في الطول،
د الخياطات اللي غنزيدو ليها الفرافر، يعني كنخليو 36 نديرو فيها فرافر. هنا كنلاقيو النقط ديالنا، وهنا في لاطاي كنطلعو ب4 سنتيم، على حسب السيده، الا كانت طويله راه كنطلعو ب6 سنتيم، كنطلعو ب4 سنتيم. من تما كنشدو كنطراسيو جهة لي هونش وكننزلو حتى للطول ديال البياسة. هنا كنطراسيو التركيز ديالنا، ممكن تراسيوه بالبيستولي اولا تراسيوه بيديكم. نفس الطريقة الكول كننزلو بجوج سنتيم وكنطراسيو الكول ديالنا غا بيدينا. هنا غنقطعو الكورساج ديالنا، كنخدمو بطريقة سهلة وواضحة ومبسطة، وغتفصلي بياستك بسهولة، يعني غطلعي بياستك دغيا، ماشي ما معقداش، يعني الطريقة ديال المدرسة صعيبة، يعني كتبداي زيرو، خصك تبداي من الاول وتبداي بالصايات عاده باش قوامج، عاده باش سراول، عاده شويه بشويه. هنايا كديري يعني الموديل اللي بغيتي، كل مره غنبقاو نديرو لي الموديل اللي بغيتو، اللي طلبتوه ليا راه غنفصلو لكم ان شاء الله، نوريكم الطريقه. هنايا هنا كناخدو لو دوفون، الامام، الا خفتي لا تقطعي البياسات الامام والوراء بمره، حيدي الامام وخلي الوراء، حيدي الوراء وخلي الامام. كتنزلي ب9 سنتيم، وهنا كتنزلي ب20 سنتيم على حساب الفتحه ديال الصديف. هنا كنقطعوا الكول ديالنا اللي نزلنا فيه ب9 سنتيم، ندور هذا الكول. هنا كنقطعوا الفتحه، كنحلوا الفتحه ديال الصديف. هنا البنات غنعبرو نعبرو لتحت ديال البياسه على حسب الفرافر اللي غنزيدو. كنعبرو العرض ديال هذه البياسه من التحت، كنضربوها في جوج، ومن بعد كنزيدو نفس العبار اللي لقيناه كنزيدو في هذا، في الفرافر. يعني بحال الا كتقولي لقينا في التحت ديال البياسه 60، كنديرو 120 في الطول ديال هذه ديال الفرافر. ودابا غنفصلوا الفرافر ديالنا، ها هما كنطويو الثوب على 4 بنفس الطريقه. حنا غنديرو فيهم متر ونص، يعني داكشي اللي كاين في الثوب كله في العرض غنديروه في البياس في الفرافر، ماشي مشكل. كنديرو 36 اللي بقات لينا من الطول. هنا عندي 136 في الطول، درنا متر في الكورساج. هنايا في الفرافر غنديرو 36 زائد 2 سنتيم، 1 سنتيم ديال الفوق و1 سنتيم ديال الطول ديال التحت. تنقادو حتى نجيو تنخرجو في هذا، في القياس اللي بغينا.
عندي 36 كنزيد جوج كتولي 38. هنا 38 وكنطراسيو. كنقطعو الطول ديال الفرافر. ها هو هنا راه فيه جوج جوايه، يعني الامام والوراء. هاد الطرف فيه ميترونس والطرف الثاني فيه الاخر فيه ميترونس حتى هو، الامام والوراء. ها نتوما ملي كديروا الفرافل الكسوه راه كيعطينا العرض، يعني كيعطينا الثوب وافي، كيعطينا الفرافل بزاف. هنا البنات بقى لينا الكمام. ها هو الثوب اللي غنفصلو فيه الكمام. غنشيطو هادي لي بوند ديال الصديف ولي بوند ديال الكمام والحزام. هنا كنشدو الطول ديال الكم ناقص 2 سنتيم، الطول ديال الكم ناقص 2 سنتيم اللي غنديرو فيها لا بوند ديال الكمام باش نديرو فيها الصدفه. طول ناقص 2 سنتيم. هنا العرض كنديرو 15. راس الكم كنديرو 15. من بعد غنجمعو البلي، غنجمعو جوج بليات. هنا غنديرو التركيز ديالنا، هنا 23 تركيز. ها هو التركيز ديالنا. من بعد كنزلو ب14. كناخدو الكورساج ديالنا كنحطوه على الكم. هانتوما كنحطو الكتاف الفوق، جهة الكتاف كنحطوها الفوق وتحت الباط كتجي من الجهه الاخرى. هانتوما بحال هكا كنخليو 1 سنتيم. ها هو نتوما 1 سنتيم جهة الكتاف، ثم كنطراسيو. اللي ما عرفش يطراسي غيدير غير هكا، غيحط الكم ديالو ويطراسي. اللي اصلا مولف كيطراسي راه غيطراسي غير بيديه اولا البيستولي، يعني غيقاد الفوق بالبيستولي ويكمل بيديه. هنا انا كنطراسي بيدي، اللي ما عرفش يطراسي بيديه يطراسي بالبيستولي اولا بالمسطره. الا كانت السيده عندها الدراع، يعني الدوره ديال الدراع كثيره، من الافضل تشدوا ليها العبار وتقسموه على جوج وتشدوا العرض ديال الدراع. احنا قطعنا لكم. هنا غنقطعوا لي بوند ديال الصدايف اللي كاينين في الامام ديال البياسه ديال الكسوه.
غنديرو 6 سنتيم في العرض، الطول نتا كتحطيه على البياسة راه كيبان لك الطول، غتقطعي لي شيط. ستة سنتيم في العرض البنات، ما نساوش 6 سنتيم ديال بلاصة الصديف. هنا البنات غنفصلو ديك لابوند اللي غتكون في اليد في راس الكم، غنديرو فيها حتى هي 6 سنتيم، والطول غنديرو فيها عندنا في الدورة ديال راس الكم عندنا 22، غنديرو حنا 28 في هاد لابوند، 28 في الطول و6 في العرض. وهنا غنهزو البنات، غنديرو الحزام ديالنا غنديرو تقريبا شحال ما شاط لينا في الثوب، الا شاط لينا ديك 9 سنتيم اولا 8 7 على حسب. كنديرو الثوب طويل وكنديرو 7 سنتيم في العرض، والطول متر ونص، تقريبا متر ونص. هانتوما البنات سالينا الفصاله ديال هاد البياسه، ساهله ودغيا بلا باترون بلا حتى حاجه، يعني كتفصلي نيشان على الثوب. ويلا ودابا البنات باش نوريكم طريقه الخياطه. هنا البنات مونطيت الكتاف، ها هما الكتاف، ركبت الكمام، درت الكمام، ها هما الدورة ديال التركيز ركبت الكمام، وكذلك درت دوك الفرافر اللي قلت لكم ها هما. كنديروا لي فرونس عادي، ها هما كنديروا لي فرونس وكنخيطوهم مع البياسه، مع طول البياسه، نفس الشيء للوراء حتى هو. دابا البنات غندوزو لطريقه بلاصه الصدايف، طريقه باش غنقادو لي بوند ديال الصدايف اللي هنا في الامام. قلنا كنديروا لا بوند فيها 6 سنتيم،
اللي بغى يدير ليها الفيزلين، انا صراحه ما درتش ليها الفيزلين حيت كتجي شويه واقفه قاصحه والثوب. هنا البنات كنشدو لابوند كنطويوها على جوج وكنخليوه نص سنتيم، عاد باش كنحطو لابوند نص سنتيم من جهه الفتحه، نص سنتيم وكنشدو بالفنيت. تبعوا معايا الطريقه ان شاء الله تجيكم سهله. نتوما بقاو تشدو بالفنيت باش تجيكم سهله. هنا البنات نفس الطريقه غنديروها للجهه الاخرى، غنطويو الباندا على جوج وكنخليو نص سنتيم من جهه الفتحه، نص سنتيم وكنحطو هذه الباندا ديالنا. ثم كنشدو بالفنيت. كنمشيو كنخيطو هاد البلاصه، كنخيطو 1 سنتيم على لابوند، كنخيطو 1 سنتيم على لابوند. ولكن قبل غنوريكم هاد البلاصه هنايا كنطراسيوها بالطباشير اولا بستيلو اولا بقلم. حاولوا ديروا طباشير باش من بعد تمسحوه كيتساس دغيا. هنا كنزلو بواحد ونص، واحد ونص، ثم كنطراسيوه افقيا، كنشدو من الفتحه الجهه اليمنى 1.5 سنتيم، وكذلك الجهه اليسرى من الفتحه للجهه اليسرى 1 ونص، 1 سنتيم فاصلة 5 كذلك. من بعد كنطرسيوه بحال المثلث، يعني كنطرسيوه لجهة الفتحة، كنديرو مثلث. هانتوما البنات ردوا معايا البال، شوفوا هانتوما جهة الفتحة كنديرو مثلث لديك الجهة فاش درنا 1 ونص، وكنجيبو الخياطة حتى ل1 ونص حتى لديك النقطة. هانتوما حتى الجهة الثانية حتى لديك 1 ونص اللي طراسيناها. هنا غنطراسيو على لابوند باش نعرفو فين نوقفو الخياطة. من جوج جهات. دابا غنخيطو 1 سنتيم من جوج جهات. هنا تنكرانيو من الفتحة حتى للخياطة، يعني على شكل مثلث. كنوصلو الكراناج حتى للخياطة. هنا تندخلو لي بوند، تندخلو اليسرى، من بعد كنحطو فوق منها اليمنى بهاد الطريقة. تندخلو المثلث
اللي كرانيناه، وهنايا كنشدو بالفنيت باش ميتحركش لينا الثوب. كنحاولو دائما نشدو بالفنيت حيت هما اللي كيسهلو الخياطة. هنايا البنات كنشدو بالفنيت هداك المثلث مع لي بوند من الداخل، وكنقطعو داكشي اللي شاط، وكذلك من الكول كنقطعو داك الطرف اللي بقاو لينا من لي بوند. بهاكا، يعني بهاد الطريقة. نمشيو نخيطو هاد البلاصة، ومن بعد نجمعو البياسة من الجناب، نخيطو البياسة نمونطيوها من الجناب. وكذلك نركبو لي بوند الكمام. هنا غنخدمو راس الكمام البنات، كنخيطو كنخليو فتيحة فيها 6 سنتيم، كنخيطو 1 سنتيم كنفينيو الفتحة، كنديرو جوج بليات في الجهة اللي غتوالي الخلف، جوج بليات في الكم في الجهة اللي غتوالي الخلف، هانتوما بحال هكا. هنا عندنا 10 سنتيم في الدورة ديال في النص ديال الدورة ديال الكم. كنشدو لابوند اللي درنا فيها 28 في الطول، وعندنا 6 في العرض، 6 سنتيم في العرض. كنبداو كنخيطو من الداخل باش تجينا باش تجينا الباندا مفينيه من على برا. هنا كنخليو 4 سنتيم وكنبداو كنخيطو، كنشدو 1 سنتيم كنخيطو، غير تبعوا معايا المراحل البنات غيجيكم كلشي ساهل. بعد ما لصقنا الجهه الاولى مع المونش
كنخدمو من الداخل كما قلت لكم باش تجيكم فينيه. كنشدو الجهه اللي ما فيهاش لي بلي البنات، الجهه اللي ما فيهاش لي بلي كنخليو 2 سنتيم، كنطويو وكنخليو 2 سنتيم وكنخيطو 2 سنتيم اللي غتكون فيها لا بوطونيير ديالنا بلاصه فاش غتكون بلاصه الصدفه. هانتوما غنخليو 2 سنتيم ونخيطو. كنقطعو هادشي اللي زايد عندنا، كنقلبوها. هانتوما هاد الجهه غنديرو فيها بلاصه الصدفه، هاد الجهه الثانيه البنات الجهه اللي فيها لي بلي، يعني اللي غتوالي الخلف ديال المونش. هنا غنخيطو على الحرف. هانتوما ردوا البال، غنطويو الباندا ديالنا على 2 وغنخيطو على الحرف. هانتوما جهه الفتحه. كنتمنى البنات يوصلكم هادشي اللي كنقول لكم، يعني تفهموه ويجيكم ساهل، حيت راه صعيب التعليم عن بعد. هنا كنقلبو لابون ديالنا، من بعد البنات غنطويو 1 سنتيم وكنخيطو باش نفينيو الباندا ديال راس الكم. كندخلو 1 سنتيم، هانتوما بنفس الطريقه غتكملوا الدوره ديالكم. 1 سنتيم غتدخلوها من الباندا باش تبقى عندنا 2 سنتيم في العرض ديال الباندا. هنا البنات ها هي لابونط ديال راس الكم. كنتمنى البنات انكم تستافدوا من هذا الموديل، من هذه الطريقه ديال الفصاله، وكنتمنى من اي وحده عجباتها الطريقه ديال الفصاله ما تبخلش عليا بلايك واشتراك، وان شاء الله اي موديل بغيتوه نفصلوا معكم مرحبا. ما عليكم الا تكتبوا لي في التعليق الحاجه اللي عجبتكم ونفصلوها جميعا ان شاء الله.